عصرونية اليوم دجاج، ومو اي دجاج، راح نروح نشوف شنو عندهم بمطعم يمان. وهذا هو مطعم يمان فرع السيدية. والحلو بهذا المطعم عندهم جلستين خارجية وداخلية، واثنيناتهم مرتبات وواسعات وكلش حلوات. وهسه من داخل المطبخ وبدينا نحضر بالعصرونية، واحلى شيء من يحضرون العصرونية قدام عيني. وهاي العصرونية حيل مميزة لان راح اجرب نوع دجاج ما مجربه قبل. واحلى شيء بمطعم يمان عندهم اكثر من نوع دجاج، واكثر نوع مميز عندهم هو دجاج الرمان، واللي جيت حتى اجربه اليوم. وهسه نسمي بسم الله ونبلش باللبن، وبعدها نجرب دجاج الرمان. شكل الدجاجة كلش يشهي، والطبق مليان ما شاء الله، ودرجة الاستواء كانت رهيبة بحيث تلزم الفخذ منه يوقع منه. وما احكي لكم على طعم الرمان والحموضه الرهيبة، ضاف لها الطعم مميز وكلش طيب. وهسه راح اجرب الدجاج المحشي، وعندهم الدجاج المحشي ابدا مو عادي هو وباقي الاصناف. ما تجيك دجاجه بوحدها، تجيك دجاجه على طبق، والطبق ببطاطا وتمن والدجاجه والترتيبات كاملة، واكيد بعد وياها اضافات ثانية مثل الصوص الخاص بيهم والثوميه والخبز. وهنا الدجاجة مثل ما تشوفون مستوية لاخر درجه، دجاجه كلش طيبة وابدا ما بيها زناخه. مطعم دجاج يمان دجاجهم عراقي 100% وذبح يومي، وعنوانهم صاير بالسيديه نهاية شارع المركز، والفرع الجديد بالبلديات.